السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم مهندس محمد علي قناة زور الأرض وبرنامج عمالقة اللاندسكيب في رمضان. نشرف النهارده بالأستاذ الدكتور محمد حمزة، كلية الزراعة جامعة الأزهر، واستشاري لبعض المواقع الكبيرة في مصر، وله بصمة كبيرة جدا جدا في مجال اللاندسكيب. اهلا بحضرتك. اهلا بك. اخبار حضرتك؟ الحمد لله. الله يخليك. كل سنه وانت طيب. ربنا يخليك. مجال اللاندسكيب واسئله كثيره بتدور. نبداوا من الاول. ايه مجال اللاندسكيب؟ مجال اللاندسكيب هو يعني عباره عن تنسيق مساحه من الارض بعناصر نباتيه. ده يعني سطر كده لو حبيت اسم مجال اللاندسكيب. بدل ما قلنا عناصر نباتيه يبقى انا مضطر ان انا ارجع خطوه ورا، اعرف ان لازم الاساس بتاع اللاندسكيب هو نباتات الزينه. نباتات الزينه يا اخوانا ما بنحصرهاش في نباتات، لان اي نبات يصلح لتنسيق مساحه يصلح كنبات لاندسكيب. يعني على سبيل المثال احنا عندنا مجموعه نباتات الزينه مجاميع كتير جدا. ناس كتير بتكفي المجموعه اسمها مجموعه نباتات الزينه الغير تقليديه. نباتات الزينه الغير تقليديه دي عندي نباتات طبيه تخش في نباتات زينه. في مواقع شغاله دلوقتي عطر يعتبر نبات طبي ونبات زينه، حصل بان نبات عطر ونبات زينه، بردوش نبات عطر ونبات زينه. عندي الفاكهه، عندي الزيتون فاكهه وبيخش زينه، نخيل البلح فاكهه وبيخش زينه. فاي نبات يصلح ان انا انسق بيه مساحه من الارض بعتبره نبات زينه. تمام. يبقى مصر يعني امتى بدأ اللاندسكيب بدأ في مصر مع كتابة تاريخ مصر، ودي لازم يعني احنا نكون فخورين بهذا الامر. احنا دولة ليها حضارة في كل حاجة، الناس عارفة ده، لكن نتأكد ان لنا حضارة كمان في نباتات الزينة. مصر كان فيها تنوع غير عادي من نباتات الزينة، بل بالعكس يعني من اقصاها الى اقصاها كان الحس بتاع استخدام نباتات الزينة ده عند معظم الناس او عند كل الناس هنا في مصر كان عندهم الحس الجمالي. حتى لو شفنا في البرديات القديمة كانت النباتات بتمثل جزء كبير من اي لوحة. فمن كتابة تاريخ مصر نباتات الزينة بدأت نباتات الزينة مع كتابة تاريخ مصر. نعم. ولكن امتى بدأ اللاندسكيب كعلم وتدريس وكمان كوظيفة كمان في آخر عقود في مصر؟ احنا عندنا مرحلتين في اللاندسكيب. مرحلة قديمة جدا اللي كان نقول والله في فيلل أو بيوت في منطقة القاهرة ومتركزة في القاهرة، في منطقة اسكندرية، في منطقة اسماعيلية، كان على سكيل صغير جدا، وما كناش نقدر نسمي مهندس اللاندسكيب في مصر لعدم الاحتياج به. لكن لما بدأنا في أواخر الثمانينات وأوائل التسعينات بدأت ما يعرف بمصطلح القرى السياحية هنا في مصر، اللي بدأ ده من اسكندريه واحنا طالعين على مطروح، بدا يبقى في احتياج للناس في مجال اللاندسكيب او مهندس اللاندسكيب. الحقيقه في الفتره دي من التسعينات لغايه 2003 2004 كان كتير قوي من الخبراء بيجوا مصر واتدرب على ايديهم ناس كتير. لكن هنا بدات الكليات تفطن ان فعلا المقرر دون كنباتات زينه وتمساحه ده مهم جدا، وبدا الناس تاخد المجال ده والبرانش ده بدات تشتغل على نفسها. في عندنا ناس كويسه جدا في المجال ده، فنقدر نقول من بدايه القرى السياحيه بدا المجال ده. يبقى اللاندسكيب في مصر يعتبر على اواخر الثمانينات اول التسعينات بدا ياخد الشكل الحالي. ياخد الشكل الحالي. نعم. وزي ما حضرتك قلت يعني مع استخدام خبراء اجانب بدا يمتص مصر، والدكاتره هنا بداوا كمان طبعا يجعلوا مواد كمان في مجال اللاندسكيب. حضرتك يعني استاذ دكتور في مجال اللاندسكيب وفي مجال الزينه المقصود بالنبات، ايه هو دور النبات زي ما حضرتك قلت هو عنصر اساسي في اللاندسكيب؟ ايه دور النبات المناسب ليه؟ يعني ايه الادوار المناسبه لبعض النباتات؟ والله احنا بنقسم النباتات تقسيمات كتيره جدا. في نباتات حمايه مثلا، لو عندي كومباوند ولا حاجه انا بقدر ازرعها. في نباتات تدي عبق للمكان واستقراريه للمكان زي النخيل. في نباتات مزهره تدي بهجه للمكان. في نباتات تدي عناصر كتير منها الرياضه المشي زي المسطحات الخضراء والكلام ده كله. فنقدر نقول ان من حيث الاستخدام لا في تنوع كبير جدا في استخدام النباتات. نقدر نقول اهمها الراحه النفسيه، الراحه الجسديه زي الملاعب وما الى ذلك. كل دي وظائف، وعلى حسب كل وظيفه انا ببدا اختار المجموعه بتاعتي من النباتات اللي تقدر تديني الحاجه اللي انا محتاجها. تمام. نبات الزينه هل هو زراعه بس ولا في
يعني في مراحل اخرى جنب الزراعه في ارض الموقع، يعني كانبات واكسار ممكن حضرتك معلومه بسيطه عن مشتل اللاندسكيب؟ والله احنا مشتل اللاندسكيب احنا عندنا 3 اشكال من مشاتل اللاندسكيب. في عندي مشتل انبات، في عندي مشتل تربيه، وعندي مشتل عرض. مشتل الانبات ده بيكون متخصص في الحوليات او تجديد بعض العقد، ده مشاتل سكيل صغير قرات واثنين وثلاثه، او الناس واخده سكيل كبير، ده واخد بذره بينبتها او عقله بيجدرها وبيبيع للمشتل اللي بعديه. المشتل اللي بعديه بنسميه مشتل تربيه، بياخد النباتات دي في صواني فوم او في اكياس يربي فيها بشكل اكبر، او ينزلها في التربه زي الاشجار والنخيل لغايه ما توصل لحد معين. في بقى عندي مشاتل عرض، دي مشاتل عنده قدره ماليه كبيره وعنده مساحات يقدر يلم زرع من السوق زي ما ويعرض عنده بس، فبيكون عنده مساحات كبيره ولازم يكون على طريق وما يكونش مهتم قوي بموضوع الاغسال او التربيه، ده بيجيب نباتات جاهزه ويعرضها مجرد ان هو يحافظ على النباتات عنده لغايه التسويق لحد التسويق. ده من ناحيه المشتل باختصار، يعني اختصار جميل جدا وموجز يعني. لما اجي اخد النبات من المشتل او من الجزء اللي هو العرض ده وانزله الارض الموقع، تمام، ايه المطلوب مني؟ يعني الاساسيات اللي اشتغل عليها. والله يعني الاساسيات دي على حسب النباتات نفسها. يعني اول حاجه لو انا بنزل اتفرج في مشتل على حاجه، بنصحك كمهندس زراعي اوعى تعتقد ان في مشتل خالي من الاصابه. لا، كل المشاكل فيها اصابات، لازم تتعامل مع الوضع ده، بس الاصابه تكون في الحدود المسموح بها. يعني مثلا نقول في المسطحات الخضراء، انا ممكن اسمح باصابات كثيره في المسطحات الخضراء فيما عدا وجود السعر. على سبيل المثال ما اسمحش بيه، ليه؟ هيتعبك جدا جدا، هتجيب مبيدات متخصصه للسعر، هتقاوم مهما تقاوم برضه بيعمل مشاكل. فانا بكون حاطط في عينيا وانا نازل المشتل ما بقاش جايب نبات حساس لاصابه الاصابه دي موجوده فيه. النخيل مثلا، الغي فكره سوسه النخيل دي تلاقيها في اي مشتل في اي منطقه، الغي انك تاخد من المكان ده من المنطقه كلها. النخيل، التريبس مثلا في البنجامين ممكن تسبب لك مشاكل. فانا وانا رايح المشتل بشيل بعيني على اصابه معينه، لو لقيتها ما بشيلش من المكان ده، ما لقيتهاش ولقيت اي اصابه ثانيه بقدر ان انا اتعامل معاها. ده فيما يخص المشتل. فيما يخص اختيار النبات من المشتل، اختيار النبات من المشتل لازم يكون النبات فعلا متناسب مع المكان اللي هو رايح له. في السكوب بتاعي كتوصيف، واقدر اشوف النبات ده هيتنقل ازاي بالفعل. يعني مثلا لما اقول هنقل نباتات نلش، هنقل نباتات في صناديق، كل ده بيكون عوامل. يعني مثلا على سبيل المثال الثرو الليموني مثلا، على سبيل المثال انت ممكن تلاقي نبات ثرو ليموني مثلا 3 متر بسعر نبات متر. اللي المتر ده مزروع في زعنونه شاليه فخار متربي فيها كويس، ال 3 متر ده متقلع من التربه ومحطوط مثلا في صندوق او في قصريه استعب بستله معدن. بستله المعدن في ثرو ليموني ولو ببلاش ما تاخدوش. ده ادي صندوق ما تاخدوش، لا انت خد نبات صغير عندك وتحيز كده كويس عشان نسبه الفائده في الثرو الليموني في صناديق او في بستلات نسبه عاليه جدا. الوقت برضه يفرق معايا. يعني مثلا انا ما اقدرش اشيل ثرو ليموني في شهر 7 ولا 8 ولا 9، بيتعدم بيتبهدل تماما. لا، انسب ميعاد كل ما كان الجو برد في الثرو الليموني وكل ما ده بيكون احسن ليا لما اجي اشيله. تمام. اخترنا النبات زي ما حضرتك قلت، المواصفات اللي حضرتك قلت عليها، زي برضه حضرتك اشرت المواصفه كمان اللي موجوده عندي بحيث ده، وكمان الميعاد اللي اخدها من المشتل مش كل النبات تشوف في كل وقت اوديها الموقع. تمام. قبل ما اخد النبات وانا بجهز الموقع، في حاجات طبعا بجهزها كتجهيز التربه، يعني باستثناء شبكه الري. ايه المطالب من المهندس في اللاندسكيب ان هو يجهز هذا ازاي؟ والله احنا بنقول اي مهندس لاندسكيب في عده معاد زي اي حد طبيب لازم يمشي بسماعه وكذا، فانت عندك لازم يكون عندك ملوحه في الحدود المسموح بيها. التربه عندك مساميه، الصرف عندك كويس جدا جدا جدا. انا الحقيقه يعني انا بقول هو مش شرط اخدم التربه. يعني في ناس بتحط مثلا سوبر فوسفات على كبريت قبل ما يخدم التربه، انا بقول لك ده شيء كويس انك تعمله، لكن اللي احسن منه ان التربه عندي تكون مفيش فيها ملوحه، مفيش فيها حموضه، التربه عندي مساميه. بنقول للزملاء ان احيانا احنا بنروح على مكان بتختبر التربه تلاقي تربه رمليه، لكن بتلاقي الانفراستراكشر بتاع التربه من دك،
من طبقه سن محطوطه من جيوستايل تحول التربه لتربه غير مساميه. مهما انت تعمل فيها وتتعامل معاها انها تربه رمليه، قلنا هي مش تربه رمليه. فلازم تشوف طبيعه التربه عندك عشان تنجح النبات اللي عندك ده. انك ممكن تجيب نبات ناجح كويس جدا جدا من الموقع وتصدمه في تربه مش بالشكل الجيد. طيب انا عايز اعمل حاجه عمليه اقدر ان انا اشوف اختبر بيها التربه دي. بنقول لو انا عندي تربه كلها رمليه، انا بدلق فيها شويه ميه على شكل بقعه. لو بعد فتره لقيت الميه دي ما بقاش فيها لون يعني، او بقت خلاص كان التربه كلها ناشفه ما فيش فيها اي بقعه زيتيه كده انا شايفها، يبقى خلاص التربه دي جيده مش فيها ملوحه. لقيت ان الميه دي بقعت بعد فتره واستقرت البقعه دي نتيجه بلل على الرمل اللي عندي، بخاف كده ان في ملوحه في التربه دي. فانا بقول لك حتى لو الاختبار ده انت مش قادر تعمله، لازم تغمر التربه عندك مره او 2 أو 3 ميه وتشوف هل في املاح ظهرت عندك ولا لا في رمل، لان في محاجر بتجيب رمل موجود فيه املاح. كده انا اختبرت التربه وكمان اخترت النبات في المشتل وانا جايب النبات وهزرعه. عمق الجور للنباتات سواء الكبيره او الصغيره. احنا اهم حاجه ما يكونش في جذور سطحيه عندي فوق التربه، دي نمره 1. نمره 2 ما تكونش بالعمق الكبير اللي الميه ما توصلوش. يعني احنا مثلا بنلاقي بعض الناس مثلا مطلوب منه بتشرد 5 متر مثلا، هو جاب 7 متر 8 متر 9 متر، بيعمق التربه ويدفن الجزء ده في التربه. ده نوع من الغش بصراحه. ليه؟ لان هنا الجذور اللي على بعد 2 3 متر من التربه مش هيوصل لها ميه، ولو وصل لها ميه والميه فضلت مركونه فيها هتعمل لك مشاكل، الساق ممكن يعفن. فبنقول ان العمق ده هو العمق المناسب اللي الجذور فيه ما تبقاش بره سطح التربه. هتيجي تقول له طب ما انا البنجامين عندي في الموقع دايما بلاقي فيها جذور سطحيه، اقول لك البنجامينه الوحيده هي نبات شجيري ذو جذور سطحيه، ما تقلقش ان لو البنجامينه فيها الجدر فوق التربه، ما تقلقش منها، ودي حاله فريده. لكن بقيه النباتات لا يطبق على ما يطبقش، ده يكون الجدر تحت سطح التربه في كل النباتات. تمام. بعد ما زرعنا يعني زرعنا بالمواصفات اللي حضرتك قلت عليها، جبت النبات وزرعته بجرعه كويسه، ايه المطالب مني عشان اسلم الصيانه؟ طب احنا بنقول برضه يا اخوانا ان عندنا مفهوم خطا في شغل اللاند سكيب، هو شغل انشائي وشغل الصيانه. الكلام ده يعني مع كامل الاحترام للي بيروج له، الكلام ده مش صح. انا عندنا علشان اقدر استلم او اسلم مشروع لاند سكيب او اعمل مشروع لاند سكيب كويس، عندي 6 خطوات انا بعملها. اولهم وزاره الموقع، دي لازم اعمله. التصميم لازم يكون متناسب مع التصور اللي انا شفته في الموقع. الانشاء اللي هو التنفيذ، يعني قبل ما بخش على الصيانه بعد التنفيذ بعمل حاجه اسمها التقصيه او الاقلمه. بنقول يا اخوانا دي مرحله مهمه جدا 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 من بعد الزراعه لغايه ما تشتغل في برنامج الصيانه بتاعك العادي. مرحله الاقلمه دي انت بتدي ميه زياده للنخل عشان يبدا يثبت نفسه، بتدي ميه زياده مثلا للاشجار، ما بتعملش عمليه تقليم، ما بتعملش عمليه تسميد، بتروي النجيله بشكل زياده بعيد عن الشبكه لغايه ما تجيب حموله جديده. فانا بقول لكم لو سمحتوا ما بين الانشاء وما بين الصيانه فتره بتاخد من اسبوع ل5 اسابيع، لازم تبقى عينك على النباتات عشان ما فيش حاجه تقع منك قبل ما تسلم الاستشاري. وفي نفس الوقت انا اتمنى من المهندسين الزراعيين ان هو يهتم بالمرحله دي كويس قبل ما يسلم بتاع الصيانه. احيانا بنسميها فتره ضمان، لا هي اسمها فتره اقلمه، لان النبات جاي هياخد صدمه شكل في المكان اللي زرع فيه، انت هتشوف ايه اللي ينجح وايه اللي ما ينجحش معاك. بعد الاقلمه دي بنخش على برنامج الصيانه، وانا اتمنى ان نبقى عارفين الخطوه السادسه اللي هي التطوير. التطوير ده يا اخوانا ان مفيش حد مهما كان بروفيشنال في مجال الصيانه وعنده حديقه هيقعد 1 و2 بنفس الشكل، لازم يكون هو عنده قدره ان هو ينوع في الحديقه، يشيل نباتات، يقلم بشكل كويس، يعمل ليبل على النباتات باسمائها، لازم يجدد كل 2 3 تحسس العميل ان حصل تطوير، لازم ده شيء اساسي. حضرتك في جزء مهم جدا في فتره الصيانه، بما ان حضرتك يعني اضفت جزء الاقلمه ده لانه مهم جدا جدا، بيختلف في كل حاجه، حتى في التسميد زي ما قلت، حتى في الري، حتى في فتره الصيانه. عندي مثلا مشروع 10 سنين 5 سنين زي ما حضرتك قلت ما حصلش حتى الخدمات الصيفيه او الشتويه الخضراء مقسمه مثلا للنجيله او النجيله او الجيران مش باعلى جوده. ايه الجديد في ان انا اعالج المسطح ده او اعالج النبات ده كويس؟
طب برضه ما حدش يزعل برضه من هذا الكلام، اخوانا احنا نختلف عن اي مجال تاني. احنا عندي تسميد استباقي، عندي مكافحه استباقيه، انا مش هستنى لغايه ما نباتي يتصاب وبعد كده عادي، انا هنا بعرف ان المهندس ده فاشل، فانا غصب عني لازم بسمد تسميد استباقي وبكافح مكافحه استباقيه. لكن برضه بتاع اللاندسكيب بقول لك لو سمحت اعرض، احضر معارض كتير، شوف المنتجات الجديده في السوق، ما تربطش نفسك على شكاير اليوريا والسلفات والنطرات. يعني الكلام ده اولا هيكلفك فلوس وهيكلفك ري زياده عشان تدوب الملح دون في الطرق. وفي نفس الوقت انا بقول بالاخص الناس اصحاب الفلل اللي هو عامل بدروم وعامل تحت جراج والكلام ده كله، لما بنسمد الفلل وده بيظهر معانا بعد 20 سنه من الصيانه، لما الفلل دي بتتسمد يوريا نطرات ويروي الملح دون ما بيبقاش بياخده كله، ده بينزل على الخرسانات وبيسبب فيها تآكل يا اخوانا، وبيعدي من الخرسانه وبتبقى خرسانه مملحه، وده طبعا عارفين ان ده غلط على الحديد. انا اخرج من القصه دي ان انا عندي دلوقتي مركبات لازم استخدمها، مركبات جديده، اسمده متوازنه، تسميد ورقه على بشكل كويس، عندي مستخلصات طبيعيه بشكل كويس، عندي للنجيله في حاجه اسمها مركبات الجهاد علشان اقاوم، مش لازم انا احط كبريت على سوبر على يوريا على، لا انا عندي مركبات مقاومه للجهاد لازم استخدمها، عندي حمض سلسليك لازم استخدمه، نيتروفينات الصوديوم ده لازم استخدمها، شيتوزان لازم استخدمه، دون بينعش النباتات عندك ويقوي النباتات، الطحالب دي لازم شيء اساسي استخدمها، منظمات النمو، الهرمونات، الاحماض الامينيه. لذلك انا اتمنى للمهندس الزراعي دايما يحدث نفسه في المكافحه ويحدث نفسه في التسويق. معلومات صراحه حضرتك قيمه جدا جدا، ومش عايز يعني اطول عليك في الجزء الفني، ماشي. خلاصه الجزء الفني معلومه اداريه للمهندس الزراعي. والله انا بنصح المهندس الزراعي بثلاث نصايح. اول نصيحه، اوعى تنسى ان انت مهندس زراعي، اوعى تعتقد انك بقيت راجل معماري، بقيت راجل ديزاينر، ده شيء كويس انك تعمله، لكن اوعى تنسى انك انت راجل زراعي. يعني انت درست 7 في 8 ترمات، عندك حوالي 56 كورس، درست فيهم امراض، درست فيهم تغذيه. عيب قوي انك تبقى مهندس زراعي تفتخر ان انت شاطر في التصميم وما انتش عارف قافه عندك، ما انتش عارف انت بتقاوم ايه. يا اخوانا مش كل حاجه حشر وفطري، انت عندك مثلا في المكافحه عندك قواقع، عندك اكروسات، عندك حشرات، عندك فيروسات، عندك فطريات، عندك قوارض، يبقى لازم تكون عارف انت بتقاوم ايه. فاوعى تنسى كمهندس زراعي ان انت مهندس زراعي، تكون ايدك كويسه في التصميم ده شيء، لكن مهنتك الاساسيه اللي تحترمها انك انت راجل مهندس زراعي، اوعى تنسى ده تمام. دي اول نصيحه للمهندسين الزراعيين. النصيحه الثانيه، لو سمحتوا ما تسيبش حد اما تروح موقع وفي مهندس قديم يقول لك سيب اللي درسته في الكليه ودول ما علمكش، تعالى انا اعلمك، اعرف ان الراجل ده فاشل مع احترامنا الشديد ليه. لا، انت دارس كويس امراض ودارس كويس تغذيه، كل اللي هتعمله لك هترجع لمذاكره الامراض اللي عندك، هتلاقي كل الافات اللي موجوده عندك او الامراض اللي في الموقع عندك هي موجوده بشكل مفصل تماما. قد يكون ما عندكش الاسم التجاري بتاع المركب، قد يكون، وده وارد لينا كلنا، لكن عندك علم، الكليات بتعلم كويس جدا جدا، واوعى تسيب نفسك لحد يعني اقدم منك يقول لك لا اديني بقى دماغك وانا هعرفك الدنيا، لا انت كل اللي هتشوفه في المواقع، يعني معلش انا اتحدى اي حد اي حاجه شافها في موقع لازم تكون موجوده فيه. اكيد لها مرجع علمي، لازم والا هيتحول لفني. الحاجه الثالثه اللي انصح المهندس الزراعي بيها ايه؟ مساحه السلامه المهنيه في حياتك. انت معاك عمال، هل انت واخد اجراء للحفاظ على حياه الناس دي؟ هل انت عندك في الموقع ابسط معايير السلامه، ان لو حد حصل عنده حاجه كعامل، وانا بنصح برضه المهندسين الزراعيين اللي بيجي يسافر، لو مسافر على شركه محترمه يعرف ان ربع الامتحان سلامه مهنيه. بيقول لك تعمل تاريخ مرضي للعمال ازاي، تعرف ان ده عنده ضغط ازاي، ده عنده سكر ازاي، ده عنده القلب ازاي، تشغل ده امتى وما تشغلش ده امتى، لو العامل ده حصل له حاجه تتواصل معاه ازاي وهو ما بيتكلمش عربي، لو لا قدر الله عامل قرص تعبان تتعامل معاه ازاي، يعني عامل شرب مبيد غلط، ده انت بتنقذ بيه حياه انسان. فلو سمحتوا الجانب بتاع السلامه المهنيه لازم يكون في حياتك، انك مسؤول عن ارواح ناس، مش مجرد مهندس زراعي بس. حضرتك دي نصايح في اخر المعلومه الفنيه للمهندس اللي شغال في الموقع. تمام. هنخش الجزء التالي والاستدامه. الاستدامه بعد ما حضرتك احنا مصر استضافت مؤتمر المناخ وتوجه الدوله للتنميه المستدامه والدول كمان الشرق الاوسط ل 2030،
ايه راي حضرتك في استدامه كنظره عامه، واستدامه اللاندسكيب كنظره خاصه؟ والله الاستدامه كنظره عامه ده خلاص بقى اتجاه عالمي لابد ان احنا يعني نسعى له، علشان بيحافظ على الخامات اللي عندنا لينا والاجيال اللي بعد كده، وبيوفر فيه فلوس، وكمان غصب عننا علشان ما يحصلش تدهور في المنتج ده بصفه عامه. مجال اللاندسكيب احنا عندنا اوجه كتير او ممارسات كتير قوي بنعملها للاستدامه. احنا ظهر عندنا في الكام سنه الاخرانيه مصطلح اسمه زيرسكيبنج، اللي هو تنسيق الحدائق الجاف. اللي انا بقدر اقول انا لو عندي مكان ما فيش فيه ميه كتير، انا بلاش ان انا اوصل للمكان ده ميه بالمعدل الطبيعي، لا انا بقدر بنسق نباتات جافه على راسها. طبعا هنا في مصر نبات البنسيطه باشكاله الاثنين، نبات كف مريم باشكاله الاثنين او باصنافه الاثنين، يعني كنوع من الحفاظ على الميه. اقدر ان انا اعمل محطات معالجه، ده شكل من اشكال الاستدامه. اقدر ان انا اخد عقل من الموقع بتاعي وارجع اعيد تدويرها مره ثانيه، اخد بذور وارجع اعيد تدويرها مره ثانيه. كل ده اشكال للاستدامه. اشكال الاستدامه ان انا مش لازم أن يبقى عندي نباتات غاليه في الموقع عشان الموقع يكون حلو، لا انت ممكن بنباتات بسيطه ورخيصه تقدر تجمل الموقع بلمستك انت الفنيه كمهندس. مش لازم يبقى عندك ملوكي مثلا 5 متر، مش يبقى عندك سيكس متر خشب، لا انت ممكن بنباتات بسيطه تقدر ان انت تجمل الموقع بسعر كويس. تمام. ده من ناحيه الاستدامه الداخليه في نباتات الزينه. لو انا كمان عايز اطور كمان من الاستدامه دي، يعني مثلا في يعني مش دراسه، بحث بسيط خالص بيتكلم ان انا مثلا لو انا عندي كتجمع الخامس مثلا، التجمع الخامس فيه تقريبا 20 مليون متر مربع نباتات زينه او داخل الكومباوندات، يعني رقم تقريبي اعلى من كده كمان شويه. لو انا هستغل مثلا المساحه دي بان انا اعمل مصنع كومبوست بجوار مثلا المكان ده في المناطق الصناعيه اللي جنبيها، وبروتوكولات تعاون ما بين مصنع الكومبوست ده والكومباوندات دي، هل ده حضرتك ترشح ان ده يعني يخش في هذا التركيز؟ والله احنا بنسمي الشغل في نباتات الزينه الرزق المخفي. انت عندك في الموقع مخرجات ملهاش حصر، زي ما المهندس محمود قال كده، انا عندي مخلفات جافه وما الى ذلك دي اعملها كومبوست، وعندي عقل وبذور ممكن اعمل بيها مشاكل، بل يعني اصدر بيها، ومش بنعطل ارزاق حد، لكن ده بتكون باليه معينه بحيث يعني ما حدش يتضر. لكن الموقع ده عباره عن منجم فيه كل ما يخطر على بالك، سواء كومبوست او مخرجات ممكن انا استفيد بيها، زي مخرجات النباتات زي البذور وزي العقل، كل دي مخرجات ممكن انا استفيد بيها. تمام. يبقى حضرتك انت مع مشروع الاستدامه كمشروع قومي. ده والله ده اتجاه اجباري. ده اتجاه اجباري. نتمنى ان شاء الله نخش في مشروع الاستدامه بتعمق ان شاء الله. حضرتك يعني في اخر اللقاء، يعني انا اتمنى اللقاء ما يخلصش، يعني طبعا معلومات حضرتك قيمه جدا. تمام. لو هناخد سؤال قبل النصائح بتاع حضرتك، لو هناخد سؤال كده، نصايحك للمهندسين الاستشاريين في الموقع اللي بيستلموا نباتات زينه. والله اي حد بيستلم نباتات زينه خليك رفيق او رحيم باللي بتستلم منه. تستلم حاجه حيه، يعني النهارده بتصحى الصبح تلاقي النبات مقيل شويه، مثلا شويه هوا جم يشوفوا النبات. النبات النهارده انا عامل مكافحه بعد 4 ايام لقيت فيه مني مثلا على هيبسكس. فخلينا نطبق يعني حدود تكون معقوله في استلام النباتات، بلاش جزئيه التعنت، بلاش ان انا يعني عذر كده اجيب من كتاب واطبق اللي مكتوب في الكتاب كمواصفه نموذجيه على اللي موجود في الموقع. لا، احنا بنقول يا اخوانا النبات ده عامل زي البني ادم. انا ممكن اروح استريح في مكان وما استريحش في مكان تاني، او ابقى في مود في مكان وفي نفس الوقت النبات كده بالظبط برضه بياخد ويدي مع المكان نفسه، بيحلو مع المكان نفسه. يعني احنا لما جينا درسنا في الخارج قال لك انا علشان اقدر استلم موقع زي ما انت بتقول كده بستلم استلام مبدئي في نفس الوقت كحاله نباتات. الشكل اللي انا عايزه بقى اللي انا بفكر فيه ده يبقى عالي بعد 3 سنين. فنخلينا بس رحمه شويه اثناء الاستلام، ونلغي حته التعنت بالمواصفه الحاليه، لان النبات لازم ياخد وقت على ما يتاقلم. وكان حي اصلا، وكان حي. يعني انا بقول لحضرتك يعني بنتعامل مع المواصفه مش شاذه عن اللي انت كاتبه، فيها اساسيات مثلا زي الاقطار زي الاطوال، لكن غير كده يعني اعتقد ان في تساهل فيها تساهل. طبعا. نصايح المهندس حديث التخرج او سنه التخرج. اوعى ترمي اي كتاب عندك،
اوعى تهمل اي كتاب عندك. اوعى بعد ما يعني انت كنت بتذاكر مثلا اثناء الكليه 5 ساعات مثلا في اليوم، احنا بعد ما بنتخرج بنذاكر اكتر، لان احنا كل يوم في جديد في نباتات الزينه، في اسماء نباتات الزينه، في النباتات اللي دخلت، في الاصناف. ما تفوتش اي معلومه في مجالك. عدتك هي القرايه. انت خرجت عن حيز القرايه واعتقدت ان انت خلاص بعد سنه 2 بقيت خبره، اعرف ان انت كده بتكتب النهايه. وما تقيس حجمك على حد بقى له 10 سنين وتقول انا هبقى زيه ازاي، لا هتبقى زيه واحسن منه. لان هو برده لما بدا، ما كنا احنا لما بدانا احنا شباب صغيرين نباتات كتير ما نعرفهاش، وما كانش عيب ان انا نسال عامل ونسال بتاع النشر، ده مش عيب. لكن العيب ان انا افضل مش عارف. فاوعى ترمي اي كتاب عندك، واوعى تبطل القرايه خالص او مذاكره من المجال بتاعك. نصيحة تانية، يعني يا ريت ما نقللش من قيمة أي عامل عندك في الموقع، كل عامل هتستفاد منه. في عمال بينطق الأسامي غلط، بلاقي مهندس يتريق عليه. ليه تتريق عليه؟ ما هو أكيد بقى عنده معلومة صح وأنا عندي المعلومة غلط. فيا ريت ما نتريقش على أي عامل وأنا نستقل بيه، لا، هو عنده معلومة أنت خدها وبلورها، أو قول والله المعلومة دي خطأ في كذا وكذا وكذا، وكون رحيم بيه. لأن فعلا يعني إحنا عندنا الحمد لله يعني العمال اللي شغالة في المنشآت أو في المواقع عندهم خبرة كبيرة جدا جدا وبعض الأخطاء. فيا ريت انا ما ادوس على الخطا اللي عنده واقلل من قيمه اللي عنده. نهايه ماشي. السؤال اللي توصل ربع عامه يعني بنسميه، هو خايف انه ما يشتغلش. هو يعني الخوف من المستقبل. يعني معلومه هنا زراعيه وحياتيه. الخوف ده شيء كويس، لازم يقابله منك سعي. واحنا كلنا بنشتغل على قهوه السبب، يعني ما حدش يعني، وما ترتبش حاجه وما تتكلش على حد. انت انا بقول لك هو عذرا في اللفظ، هل انت قادر تروح مكان تعمل انترفيو ان انت كراجل مهندس زراعي ملو هدومك، ولا انت رايح وما انتش عارف حاجه؟ وليه رايح مش عارف حاجه والكتب عندك؟ فيا ريت يعني اللي خايف من المستقبل ده يستعد له بالقرايه وبالتوكل على الله، وان هو يكون فت في مجالك، بس بلاش حته يعني الغرور شويه يعني في نهايه هذا الحوار، حوار شيق جدا جدا مع الاستاذ الدكتور محمد حمزه، اللي احنا تشرفنا يعني باللقاء معاه. نصيحه الدكتور محمد، اجتهد والرزق على الله. كل سنه وانتم طيبين. نتمنى ان شاء الله تكون افاده، واتمنى يكون الكلام ده مرجع لكم كلكم ومن لي انا شخصيا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.